إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله تعالى في أنفسكم واتقوه في أهليكم وأولادكم وبيوتكم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، ألصق الناس بالرجل زوجه، فهي لباسه وهو لباسها، وهي سكنه وهو سكنها، فالزواج أقرب العلاقات الاجتماعية وألصقها، ولذا كانت فرص المشاكل فيه أكثر، وكان الاحتمال والصبر أوجب، وإلا انفضت الشراكة بين الزوجين، وهدمت البيوت العامرة، وتشتتت الأسر المجتمعة. وإذا عرف العاقل مغبة الطلاق وأثره على الزوجين والأولاد اجتنب أسبابه، وسعى في تضييق طرقه وتقليص فرصه، وذلك يكون قبل الزواج وأثناءه وبعده. أما قبل الزواج فبالاختيار الحسن للزوجة وقبول البنت بالزوج المناسب لها، والمعيار الأول لذلك هو الاستقامة على أمر الله تعالى، لأن من خاف الله تعالى رعى الحقوق والواجبات وجانب الظلم والأذى. والخطاب النبوي للأزواج: فاظفر بذات الدين تربت يداك. وللبنات وأوليائهن: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. والمراد بالاستقامة المحافظة على الدين باطنا وظاهرا، وإلا فكم من شخص ظاهره الصلاح لكنه يحمل قلب شيطان، فلا يخاف الله تعالى ولا يقوم بحقوقه سبحانه وبحقوق خلقه. ويعرف حال الشخص بسؤال الثقات المخالطين له وكثرة الدعاء والاستخارة. وكم من فتاة غرها جمال شخص أو ماله أو منصبه وعاشت معه عذابا لا يطاق. وكم من زوج أهمل الدين في اختياره فكان زواجه نقمة. وإذا اجتمع مع الدين ما يرضى به من الحسن وجمال الصفات كان ذلك أدعى لاستمرار الزواج. وكلما تقارب مستوى الزوج والزوجة في الغنى والتعليم والمكانة الاجتماعية فهو كذلك أحرى لاستمرار الزواج وأقل لأسباب الخلاف والطلاق. والنظر للمخطوبة إنما شرع لأجل تآلف القلبين فيقترنان أو يتنافران فيبتعدان. وفي حديث المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه خطب امرأة فقال النبي صلى الله عليه وسلم: انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكم. وإذا لم تعجبه مخطوبته فلا يضغط على نفسه بقبولها رحمة بها أو مجاملة لأهلها، فإن ذلك يضره ويضرها. وهي كذلك إذا نفرت منه فلا تطع أباها أو أمها فيه، لأن الزواج عن غير رغبة يؤدي إلى فشله. وأما تقليل فرص الطلاق أثناء الإعداد للزواج فبتقليل الصداق والنفقات والاقتصاد في الولائم والحفلات. وكلما اقتصد في التكاليف والرسوم أحاطت البركة بالزواج، وكان أدعى للألفة بين الزوجين، لأن الزوج يشعر بفضل أهل زوجته عليه فيكرمهم في ابنتهم. وأصل ذلك حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من يمن المرأة تيسير خطبتها وتيسير صداقها. وقال صلى الله عليه وسلم: خير النكاح أيسره. وأما بعد الزواج فبمعرفة كل واحد من الزوجين حقوق صاحبه عليه فيؤديها. ويحتاج الزوجان إلى مدة ليفهم كل واحد منهما صاحبه، ولا بد في هذه المدة من الصبر والتحمل. والأصل في ذلك أمر الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف.
وأمر النبي صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع يعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء. متفق عليه. وعلى كل من الزوجين إن رأى في صاحبه سوءا أن يمحوه بما فيه من حسن، فرؤية الحسن تمحو القبيح. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه مسلم. وعلى الزوج أن يحفظ في زوجته إحسانها وإحسان أهلها له حين قدمته على غيره واختارته دون سواه، والمرأة مثل ذلك، فإنه إذا نظر إلى هذا تلاشى ما يراه من عيب فيها، واحتمل عوجها وخطاها. وأكثر عيوب الرجال والنساء يمكن استصلاحها، لكنها تحتاج إلى وقت وصبر وحكمة في المعالجة، فلا يكسر ذلك بالطلاق. وقد جعل الله تعالى العصمة بيده ليكون الطلاق حيث لا علاج، والرجل الضعيف هو من يجعل الطلاق أول خطوات العلاج، فالقوة في الصبر والتحمل ومحاولة الإصلاح، وإلا فالكل يحسن الفراق. وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. عباد الله، نسب الطلاق تزداد بشكل مخيف جدا، وإحصاءات وزارة العدل في ذلك مفزعة، مما كان سببا في تخوف كثير من الشباب والفتيات من عاقبة الزواج، وتفضيل العزوبية على تجربة تنتهي بالطلاق. ولذا فلا بد أن يتداعى عقلاء الناس ووجهاؤهم وعلماؤهم لدراسة هذه الظاهرة التي تنذر بعواقب وخيمة، وبحث أسبابها وطرق علاجها، والانطلاق في كل خطوات العلاج من شرع الله تعالى، فالله تعالى أعلم بالعباد وبما يصلحهم. ثم اعلموا يا عباد الله أن انتشار الأمراض الموسمية لا يخفى في هذه الأيام، وقد جاء التوجيه بالحث على أخذ اللقاح للوقاية منها وتخفيف انتشارها، وخاصة من كان أشد عرضة للخطر مثل كبار السن والأطفال، فينبغي الحرص على الوقاية منها وأخذ اللقاح المخفف منها بأمر الله تعالى. هذا، وصلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، كما قال ربكم في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين،
واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره، واجعل دائرة السوء عليه يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم وفق ولي أمرنا وولاة أمور المسلمين لما تحب وترضى، وخذ بهم للبر والتقوى. اللهم وفقهم لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا، سحا غدقا طبقا مجللا، نافعا غير ضار، تحيي به البلاد وتجعله بلاغا للحاضر والباد، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.